نقدرش نعيش بلا به، ما كنتخيلش حياتي بلا خوليو. خويا معكم معاذ المديان من حي الفلاح. اخويا هذه خوليو ديالي، كنت اخويا لقيتها في الزبالة ديال ميريكا اللي حين الناس سمايا، وبقات فيا اخويا، تاثرت بهذه الحالة هذيك، هزيتها ديتها للدار، دوشت ليها، تهليت فيها. واش غنقول لك، كنشوفوا حنا هذا الشيء هذا كيضرنا خاطرنا بزاف. دابا هاد خوليو هذا كنفضلوا على صاحبتي. انا نجيك من الاخر، انا تموت لي صاحبتي وما يموتش لي خوليو ديالي، انا تموت لي صاحبتي وما يموتش لي خوليو ديالي. علاش اخويا؟ حيت هاد الحشرات هادو ما دايرين لنا حتى شي حاجة، ما كيأذيونا ما والو، ورغم ذلك كنشوفوا بعض الحالات اللي كيتعداو عليهم بدون اي تقصير. يعني شنو داروا؟ هاد الشيء ما دار والو، فهمتيني خويا؟ هادي كنتعامل معها بحال بنتي ولا بحال ولدي. انا اللي سميتها خويا، خديتها كانت عندها شهرين، فهمتيني، وخديتها خويا وديتها للدار كما قلت لك، دوشت ليها، تهليت فيها. كتاكل اخويا، كتاكل الجزر، الخس، اي حاجة كيتعلق بالعشب. وحنا خويا اش غنقول لك، ملي كنشوفوا دوك الناس اللي كيطيبوا الببوش وهذا الشيء في الزنقة كيضرنا خاطرنا. علاش؟ حيت هادو تا هما روح تا هما، وما خصناش نوصلوهم لهاد الحالة هادي. ننتحر اخويا، ننتحر، ندير اي حاجة تقدر تطيح لك في بالك. انا ما نقدرش نعيش بلا بها. كما قلت لك، تموت ليا صاحبتي ما تموتش ليا انا خوليو ديالي. خوليو ما خصوش، ما كنتخيلش حياتي بلا خوليو، وندير اي حاجة باش خوليو ديالي يعيش بخير وسلام. وحنا هادشي علاش اصلا درنا هاد الجمعية على قبل هادشي.